انت عارف ان في علم النفس لو انت رحت حكيت لحد عن حاجة انت عايز تعملها او هدف انت عايز تحققه وقعدت تتكلم عنه، انك في الاخر مش هتنفذه ولا هتحققه. اثبتت دراسات نفسية ان انت لما بتحكي عن حاجة انت عايز تعملها ان المخ بيجيله شعور بالاكتفاء وبيحس ان الحاجة اللي انت بتحكي عنها دي هي حصلت بالفعل مش لسه هتحصل، فعشان كده مش بينفذها، لان المخ مش بيعرف يفرق بين انها حصلت بالفعل واتحققت ولا ما حصلتش. وده بيبقى حاجة اسمها احساس بالاكتمال السابق لاوانه، انك بتحس انك مكتفي ومش محتاج تحقق حاجة لمجرد انك اتكلمت عنها واديت اشارة لمخك ان الحاجة دي حصلت بالفعل. عشان كده لو تلاحظ هتلاقي ان انت بتحكي حاجات كتيرة للناس وبتبقى متحمس جدا وانت بتحكي لهم، وفي الاخر مش بتنفذ ولا حاجة، لان انت بتبقى خلاص نفذت كل حاجة في عقلك وانت بتحكي لهم. حتى الحماس بيروح وانت بتحكي لهم، فما بيبقاش في حماس للموضوع مرة تانية. ولو تلاحظ كمان هتلاقي ان معظم الناس اللي بتحقق اهدافها هي الناس اللي مش بتعلن عنها.